السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا l'installation et la désinstallation ديال a package في لينكس ولا بالضبط في اليوبانتو. دونك الاغلبيه عارفين كيفاش ينستاليو، ولكن كاينين اللي ما عارفينش كيفاش يديزانستاليو ان باكي. دونك نبداو اول حاجه الا بغينا نتيليشارجيو ان لوجيسيال اولا ان باكي من الانترنت ونانستاليوه. دونك كنستعملو لا كوموند apt-get install apt-get install وسميت الباكي. دونك الا بغينا نانستاليو باغ اكزومبل ان باكيج vsftpd باغ اكزومبل، دونك غندير apt-get install وسميت الباكي اللي هو vsftpd. دونك بالنسبه لهاد الباكي هو اللي كنخدمو به لو سيرفيس ftp اللي غنشوفو ان شاء الله في اون اوتر فيديو. دونك غندير اونطري كما كتلاحظوا هنايا كيبدا التيليشارجمون اي ابري لانستالاسيون ديال هاد الباكيج. دونك ابري لانستالاسيون ديال هاد لو باكي غنديماغي هاد لو باكي باش اولا هاد لو سيرفيس باش نتاكد واش فريمون تانستالا. دونك غندير كلير وغندير واحد لا كوموند اللي هي سيرفيس سميت السيرفيس و start. دونك غندير service vsftpd و start باش نديماغي لو سيرفيس ftp. ابري غندير status باش نشوف واش فريمون اكتيف. دونك كما كتلاحظوا هنايا لو سيرفيس اكتيف، دونك انستالا مزيان. دونك هادشي بالنسبه للانستالاسيون. دابا ندوزو لا ديزانستالاسيون. الا بغينا نديزانستاليو ان باكي كنستعملو دو كوموند. دونك غنوريكم اول كوموند هي apt remove سميت الباكي. دونك الا بغيت نديزانستالي مثلا vsftpd غندير apt remove وسميت الباكيج اللي هو vsftpd وغندير entrée. Do you want to continue غندير yes entrée. دونك كما كتلاحظوا reading database removing vsftpd يعني كيتسوبريما هداك لو باكي. دونك دابا غنتاكد بلي تسوبريما مزيان اولا بلي ديزانستالا. غندير سيرفيس vsftpd start باش نشوف واش باقي لو باكي ولا لا. دونك كما كتلاحظوا هنايا failed يعني ما بقاش لو باكي. الا درت state غيطلع ليا inactive. دونك كما كتلاحظوا هنايا inactive يعني ما بقاش لو باكي vsftpd. دونك هنايا غنكونوا ديزانستالينا لو باكي، ولكن المشكل ديال هاد لا كوموند هو انه كتسوبريمي لو باكي ولكن كتخلي لي فيشي كونفيغوراسيون. دونك الا بغينا نسوبريميو لي فيشي كونفيغوراسيون خاصنا نستعملو اون اوتر كوموند. افون غنتاكد بلي باقي لو فيشي كونفيغوراسيون. دونك الا دخلت ل /etc غندير ls/etc هنا فين تيكونوا لي فيشي كونفيغوراسيون غنلقى لو فيشي كونفيغوراسيون ديال vsftpd اللي هو vsftpd.conf باقي كما كتلاحظوا هو هذا. دونك هنايا ما تسبريماش رغم اننا استعملنا لا كوموند apt remove سميت الباكي. دونك هنايا باش نحيدو لي فيشي كونفيغوراسيون وباش نديرو اون ديزانستالاسيون كومبليت غنستعملو لا كوموند apt-get purge وسميت الباكي. دونك apt-get purge وسميت الباكي اللي هو vsftpd وغندير entrée. Do you want to continue? Yes ou entrée. دونك كما كتلاحظوا reading database removing vsftpd purging configuration files يعني كيتسبريماو لي فيشي كونفيغوراسيون اولا لو فيشي كونفيغوراسيون. دونك باش نتاكد بلي تسبريما هاد لو فيشي كونفيغوراسيون غنعاود ندخل /etc. دونك كما كتلاحظوا ما بقاش لو فيشي كونفيغوراسيون ديال الftp تحيد. دونك لا كوموند apt-get purge سميت الباكي كتحيد لينا لو باكي وكاع لي فيشي كونفيغوراسيون يعني ما كتخليش لي تراس. دونك كوم سا غنكونوا درنا لا ديزانستالاسيون اي لانستالاسيون ديال ا باكيج في اليوبانتو. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو
ما تنساوش ديروا جيم وتابونا في لاشين باش توصلوا بالفيديو اللي غندير من هنا لقدام ان شاء الله. والسلام عليكم.